اشياء ما كان حد يعرفها ان ماينكرافت تجاوزت لعبة تتريس من زمان، وصارت اللعبة الاولى في المبيعات عالميا وباكثر من 200 مليون نسخة. فعشان كذا خلينا نحطها في الاعتبار ونجيب معاها الالبوم الاكثر شراء في العالم اللي هو من اخراج مايكل جاكسون، واللي اصلا باع منه 66 مليون نسخة. فنعم ماينكرافت اكثر منه ب3 اضعاف، واللي سوت نوتش من صانع ماينكرافت لبليونير. طبعا انا مو من اول ناس اللي تكلموا عن ذا الموضوع في اليوتيوب، ولكن اليوتيوبرز اللي تكلموا عن ذا الموضوع ما كانوا يعني كذا مفصلين موضوع ولا محللينه، واصلا قاعدين يتكلموا عن فقط تطور ماينكرافت وكذا. ولكن انا اليوم باذن الله بتكلم عن تاريخ اللعبة وتاريخ الشركة ونوتش وكل حاجة من الاول للمكان اللي وصلنا له الحين. فباذن الله بيكون مقطعنا جدا رهيب. طبعا من الاسئلة اللي تجي على بالنا، ليش ماينكرافت نجحت بشكل مرة كثير؟ ليش اللعبة ساوت نوتش بليونير؟ وليش اللعبة مستمرة في انتشارها وهي لها أكثر من 14 سنة نازلة؟ ولكن في الأول خلينا ناخذ درس تاريخي عن بدايات ماينكرافت. نوتش هو صانع ماينكرافت، واللي كان أصلا شخص موهوب جدا في سن مبكر جدا حرفيا، واللي دخل على البرمجة قبل ما يدخل 17 سنة، وسوى في ذاك الوقت ألعاب صغيرة وألعاب أساسية اللي كانت بعد ذيك المدة جدا مثيرة وجدا رهيبة ومثيرة للإعجاب. بعد طبعا ما كان محظوظ كثير عشان ما قدر يكمل الثانوية، تركها وراح ورا موهبته ورا طموحه وحلمه اللي هو البرمجة أو اللي هو صناعة الألعاب. لا يختبر حاله ولا حتى يبين للعالم انه عنده طموح يقدر يسوي المستحيل. طبعا حتى لو كان العمل جدا متعب بس جاب ثماره بالتأكيد. وطبعا من بعد ما تعلم لغات البرمجة قدر واخيرا انه يلاقي اول وظيفة اللي كان عمره 18 سنة. من ناحية الشغل كان مع شركة كينج اللي هي نفسها شركة كاندي كراش، اللعبة يلي حطمت تاريخ الجوالات كلهم وانتشرت في العالم كله. طبعا وقتها اللي كان يشتغل مع شركة كينج صار مهتم لحتى ينشئ مشروع خاص فيه عشان يكسب خبرة أكثر يدخل له أكثر، وبكذا جت فكرة اللعبة الأشهر والأفضل على تاريخ لعبة ماينكرافت الأسطورية. طبعا بدأ في إنتاج ألعاب كثيرة. طبعا في الأخير قرر نوتش ببناء لعبة ديمو. طبعا ما كمل اللعبة ذي واللي كان اسمها انفاين ماينر، وهي كانت لعبة رسوم منقطة تشبه بشكل مرة كبير ماينكرافت زي ما نشوف هذه الأيام. وطبعا نوتش أخذ الإلهام الجميل لحتى يسوي اللعبة اللي نعرفها اليوم. تطور اللعبة لأول مرة كان قادم وبقوة، واعتبرت الإصدارات الأولى من ماينكرافت جدا ناجحة وجذبت كثير من اللاعبين، حتى كثير من الناس اشتروا اللعبة وحققت نجاح جدا كبير. نوتش بالأخير خلى شركة كينج يكملوا على ماينكرافت، وطبعا عشان يدفع فواتيره كان لازم يترك ماينكرافت شوي بسيطة ويدور على شغل. طبعا وبدأ يشتغل عند شركة في album.net، وهي شركة لمشاركة الصور. بس بعد فترة بسيطة من تركه للعمل على ماينكرافت قدر انه يسوي شركته الخاصة واللي هي موجانج من وراء شغله في جي ألبوم. وأول ما ساوى الشركة ذي بدأت لعبة ماينكرافت في زيادة لاعبينها واشتهرت أكثر، صارت منتشرة على العديد من الأجهزة وصار ينزل لها تحديث بشكل مرة جبار وبشكل مرة سريع، وارتفعت شهرة ماينكرافت لحتى قدروا ينشئوها بشكل حقيقي وبشكل رسمي بسنة 2011. وطبعا من هذه معلومات حنعرف ان ماينكرافت كانت موجودة من 2009، ولكن اطلاقها بشكل رسمي كان في سنة 2011. بداية ماينكرافت في 2011 اللي ادى كمان لبداية ماينكون. ماينكرافت طبعا ظلت مستمرة في نشر كثير من التحديثات والتعديلات على اللعبة بشكل مجنون طوال السنين الماضية، واللي جعلت ماينكرافت معروفة للناس كلها. ولكن صار في توقف مؤقتا فجأة، وفي شيء صار خلى الناس تعتقد انه كان السبب لسقوط لعبة ماينكرافت الأسطورية. فايش صار وايش السبب ذا؟
في سنة 2014، يعني السنة يلي انباعت فيها ماينكرافت وموجانج لمايكروسوفت بمقابل 2.5 بليون دولار. التفكير الرئيسي يتمحور انه ايش حيصير في ماينكرافت، عشان مايكروسوفت هي شركة العاب كانت كبيرة جدا بحيث ما يمديها تاخذ الخطوة وتشتغل على مشاريع، وبدأت طبعا مايكروسوفت عمل مشاريع خاصة، وموجانج تركت مايكروسوفت تسوي ايش ما تبغى في اللعبة. حتى موجانج ترك لها براند جدا كبير وضخم مع اكبر لعبة في العالم. نتعمق بالأسباب أكثر وليش سبب شهرة أكثر في ماينكرافت، وليش كانوا الناس زعلانين، بس لحتى نقولها بشكل أسرع وما نطول عليكم. بالنسبة لتاريخ أشياء زي سكنات والريسورس باكات والمابات والكثير من الأشياء اللي يمكن تحميلها، أشياء صار لازم اللاعبين يشتروها، وكان تركيز مايكروسوفت الرئيسي على نسخة ماينكرافت الجديدة واللي هي ويندوز 10 اديشن، أو اللي نعرفها اللي هي البيدروك اديشن، وصار في متجر خاص فيها لحتى يكسبوا أكثر. وطبعا كثير ناس تحطموا وبدأوا يتركوا اللعبة، وصار بدل ما يكون في شراء أو دفعة واحدة صار في أكثر من دفعة ولازم انك تدفع وما ادري ايش، فالناس ما حبوا ذاك الموضوع، ازعجهم ذاك الشيء بشكل جدا كبير. فماينكرافت في ذاك الوقت شهدت انخفاض ونزول مرة كبير. طبعا المجتمع مات بسبب نقص المساهمة من مايكروسوفت. في تاريخ اللعبة كان انفجار ماينكرافت في 2019. ايش كان سببها؟ طبعا دورت في كل مكان وتابعت افلام واسرار عن اللعبة دي مرات كثير، والناس ما كانوا يعرفوا ان اللعبة حرفيا اخذت مسار ثاني تماما. تحولت من لعبة كان يلعبها بس الاطفال ولعبة الناس سخروا منها للعبة الناس حبتها واستمتعوا فيها، ومثل ما شفنا صارت شيء خرافي لحتى تلعب ماينكرافت مرة ثانية. اللاعبين صاروا يرجعوا يزوروا ماينكرافت، وصار يجوا ناس جدد وفئات جديدة في ماينكرافت يجوا على اللعبة، وحققت انتشارات جدا رهيبة، وصارت اللعبة الأفضل على التاريخ وصار ما يمل منها، واللي خلى كثير من صناع المحتوى في العالم كله يدخلوا ويصوروا على اللعبة ذي زي دحومي 3 وكثير من اليوتيوبرز القديمين في اليوتيوب، واللي خلى كمان بيودي باي انه يسوي السلسلة، واللي خلت العالم كامل ينفجر، وصار كذا فجأة الكل يبغون يلعبوا ماينكرافت وتحمسوا لها. حتى انه شركات جدا كبيرة زي هاي بيكسل وزي كيوب كرافت وهاي وكثير من الشركات كان سبب لهم انهم يصنعوا سيرفرات ويصنعوا العابهم الخاصة فيهم داخل ماينكرافت دي، وأدوا لانتشارها في العالم كله، وصارت اللعبة أجمل وأحلى في مراحل، واللي فتح بشكل مرة كبير واسع من كل الاتجاهات على ماينكرافت كلها، وصار فيها دمج بين كل شيء. تبغى ألعاب بي تبغى مابات، تكستشر باكات، ترول، رعب، الغاز، صار موجود. وللحين ناس قاعد تبدع وقاعد تسوي أشياء مرة خرافية في اللعبة ذي. ماينكرافت صارت تتحدث كثير، ولكن المفهوم كان نفسه واللعب كان نفسه، والمتعة كانت تزيد بعد كل تحديث، واللي أعطى أي إنسان إنه يبدع وإنه يسوي أفكار فيها ويكون مستقبله الخاص فيها، واللي خلى كمان الناس يتحمسوا حتى يشوفوا ويتابعوا ويحترفوا اللعبة أكثر. وما حد ناقش جد على الارتفاع الهائل اللي صار لماينكرافت، وبس خلى مدة قوية وخرافية للمجتمع، واللي صنع أفضل لعبة فيديو ممكن تنوجد بالتاريخ. ولحد الآن ما شفنا ولا لعبة في العالم يتاخذ فيها على محمل الجد زي ما صار في ماينكرافت. وزي ما شفنا لعبة انصنعت قبل 14 سنة لحد الآن مستمرة في الازدهار والانتشار في عالمنا، ولحد الآن في ناس جدد قاعدين يحملوها ويلعبوها ويبدعوا فيها، وخلت الناس كلهم يتجمعوا في مكان واحد ويلعبوا مع بعض في 14 سنة هذه كلها. يمكن كانت تعتبر لعبة أطفال ولكن قبل فترة 2019، بس ماينكرافت تحتل مكان في قلوب الجميع، وشفنا أن في بس كم شهر تم إحياء ماينكرافت بالكامل.
وحاليا اللعبة في مكان كويس، وطبعا شهدت صعود ونزول وهبوط من ذاك الوقت لحد الآن، بس هذا وراءه تاريخ جدا كبير لماينكرافت. ايش خلى ماينكرافت لعبة من مبرمج طفولة لأفضل لعبة في العالم؟ في شوية إيجابيات على هذا السؤال، بس حقول بس 3 أسباب منهم، والباقي أبغاكم تكتبوا لي في التعليقات بإذن الله. أي واحد يكتب لي سبب أنا ما قلته وكان صحيح بعطيه قلب بالتعليقات. طبعا أول سبب اللي هو ال availability أو التوفر، ثاني سبب ال community أو المجتمع، ثالث سبب games purpose أو عرض اللعبة. availability حتى لو كان شيء لازم نتناقش عنه، بس ماينكرافت قد تكون من أكثر الألعاب نجاحا في العالم، وتتطلب مواصفات جهاز واطية جدا وما لها مكلفة ولا غالية، يعني بالمختصر الكل تقريبا يمديه يلعبها على أفضل أداء. ماينكرافت ممكن تكون بدت على النحو التالي: لعبة كمبيوتر فقط، ولكن التطوير نقلها لحرفيا شيء خرافي، وشفنا اللعبة تنتشر على جميع أجهزة الألعاب. هي أيضا لعبة يمديك تلعبها وين ما كان، وكل هذا عن طريق ماينكرافت بيدروك اديشن، واللي يسمح لأي واحد عنده جهاز iOS أو أندرويد أو ما كان عنده PC إنه يقدر يلعبها. ومو كانت بس على ذي الأجهزة، كمان على البي سي، لدرجة حتى كانت يمديك تشغلها على كاندل فاير. ما يعرف كاندل فاير كان جهاز حرفيا للقراءة، يعني بعد تقرأ بمربعات، يعني انتم متخيلين؟ فلعبة لا تمل صراحة، لعبة ما كانت حتوصل لشهرتها إلا بسبب الكوميونتي. الحين نتكلم عن المابات والسكنات والريسورس باكات اللي تكلمنا عنها في بداية مقطعنا. ماينكرافت قبل ما تنباع لمايكروسوفت كان في فقط نوع واحد من ماينكرافت اللي هو الجافا، يلي كان الشغل عليه كله. الجافا كانت مكان ما بدت ماينكرافت، وكان في تحميل مودات سهل، وفيه الكوميونتي تكبر في اليوتيوب، اشياء زي سنجل بلاير وكذا. وشفنا قنوات زي IMGFG، لاست مودد، اوسمز، عبادي، دياب، وكثير يوتيوبرز يبدوا على محتوى الميني جيمز او على محتوى البي اف بي، عشان كان في تنوع مرة كثير ذاك الوقت. ومن ورا كذا انشئت متعة او طريقة لعب ماينكرافت جديدة، وصارت لعبة حرفيا ما تمل منها. ففكرت ماينكرافت وقالوا ليه ما نخلي هذه الميزات بفلوس، ونسوي لنا كذا زي ماركت في ماينكرافت بيدروك اديشن، عليه كذا العملات بالماين كوين ونكسب منها. وزي ما قلت لكم قبل، سووا اللعبة حرفيا في ماينكرافت بيدروك لعبة أكثر حاجة إنك تدفع مو إنك تستمتع، يخلوا أولوياتك إنك مثلا تلعب بيدروك تسحب على الجافا عشان كذا. ولكن يعني والحمد لله لحد الآن يعني ماينكرافت جافا موجودة ويمديك تحملها بكل بساطة وتستمتع فيها زي أي شيء. المود زبطوا اللعبة ذي لدرجة حرفيا يمديك تصنع فيها وتتعلم فيها، زي مثلا آلات حاسبة وحرفيا أجهزة كمبيوتر داخل ماينكرافت. أكبر شيء من جد عطى ماينكرافت سحرها من جد كان عرضها، اللي كان حرفيا ولا شيء، ما كان لها يعني أي هدف، ما كان لها أي قانون، هي فقط ماينكرافت. تبغى تسوي أي شيء تبغاه روح، ما عندك مشكلة. وهذا الشيء اللي سوى ماينكرافت لعبة رهيبة. أحيانا البساطة هي أفضل أسلوب، وماينكرافت اللي أصلا سوتها من ناحية إحصائية تصير أكبر لعبة في العالم. فإيش تتوقعوا أنتوا كمان؟ وإيش كمان سبب نجاح هذه اللعبة الأسطورية ذي؟ حتى أكون معكم صادق، يعني ما في شيء ممكن يحطم إبداع ماينكرافت بالمرة. في كثير ألعاب حاولت إنها تكون في الساحة بس ما نجحت، ولكن ماينكرافت اللعبة الوحيدة الصاملة للحين بعد كل شيء. مثل ما هم قايلين في الإعلان: The only limit is your imagination، الحد الوحيد هو تفكيرك فقط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حال شباب؟ ان شاء الله بخير. معكم ناصر، واليوم معي فارس وياسر أهلا. وابراهيم وريان وكريزي. رجال رحمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخباركم شباب؟ معكم اخوكم ذياب. لو سمحت انا وراك. يا ربي يا ربي والله والحاش ولا ممكن تعطيني وجه؟ يا ربي. الو. إنه السهم القاتل
إنه السهم القاتل. ليش تذبحه؟ من معي؟ اتكلم معك جد، ليش تذبحه؟